أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم على محمد وآل محمد صلى الله عليه وآله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. نتحدث عن الخمس بالنسبة إلى الطفل المميز. هل يجب عليه أن يخمس؟ لا يجب عليه. لماذا؟ باعتبار الخطاب الإلهي لا يعنيه الله عز وجل، لا يخاطبه، فهو مرفوع عنه الحكم باعتبار وليس ببالغ. الخطاب الإلهي يتوجه إلى البالغ، أنه يصلي، أنه يحج، أنه كل التكاليف على البالغ. أما الطفل الصغير المميز لم يبلغ بعد، فبالتالي ماذا؟ لا يجب عليه. لكن هنا يعني لا خمس في مال الصبي والمجنون. الصبي واضح، المجنون أيضا، المجنون مرفوع عنه القلم. الطفل الصغير أيضا مرفوع عنه القلم. يعني رفع القلم عن 3 في الرواية هكذا، رفع القلم عن 3، عن الصبي حتى يحتلم، وعن المجنون حتى يفيق، وعن النائم حتى يستيقظ. فحديث الرفع يقولون حاكم على كل الأدلة، فبالتالي لا خمس في مال الصبي والمجنون، تمسكا بحديث الرفع أو إطلاق القلم المرفوع لقلم الوضع، ولا وجه لتخصيصه بقلم التكليف. يعني الآن الآن بالنسبة إلى حديث القلم والتمسك به، وبالتالي أنه مسألة أنه الحكم الوضعي يتعلق بالبالغ وغير البالغ بالنسبة إلى الخمس. هنا لا، يعني هنا الاكتفاء بماذا؟ أو التمسك بحديث الرفع فقط، فيكون هو هذا حاكم على كل الأدلة. بعد الآن هل يتجه الفقيه إلى حكم الوضعي؟ يعني هنا نعم، يعني أغلب الفقهاء تقريبا يتمسكون بحديث الرفع، فبالتالي لا خمس في أموال الطفل المميز. إلا أن بعض الفقهاء لا يرى أن الخمس حكم وضعي، فيتعلق بالبالغ وغير البالغ. يعني هذا الطفل الصغير إذا عنده حصالة زين، أو أبوه يعطيه كذا فيجمع، فإذا مرت عليه سنة كاملة حصالة أو المال، مرور سنة كاملة، نعم هنا ماذا؟ على هذا الرأي نعم يتعلق الخمس في هذا المال. لكن هنا يجب عليه، الآن يجب على الطفل؟ لا يجب عليه، لكن تعلق ماذا؟ تعلق الخمس في ماله، فيجب على من؟ عملية الإخراج على الولي أن يخرجه. وإذا ما طلع الولي على الطفل الصغير إذا بلغ. أحسنت، إذا بلغ. لاحظوا، فهذه المسألة. فهنا الآن أعطيك مثال على الرأي الأول. يعني أغلب الفقهاء الأعلام لا يجب، يعني لا يتعلق في مال الصبي خمس. الآن نجيب مثال، الطفل الصغير عنده 1000 ريال. 1000 ريال زين، 1000 ريال بعد كذا مرور فترة بلغ. الآن 1000 ريال هذه يخمسها. الآن بلغ يخمسها؟ لا يخمسها. لماذا؟ الآن يبدأ من جديد، اتخاذ السنة لأول ما زاد. وإيش ما زاد؟ أول البلوغ. الآن ما زاد عنده الآن إذا بلغ،
زين الخمس ما زاد عن المؤونة وكذا، يعني إذا كان عنده أرباح وكذا وعنده كذا أول البلوغ الآن في حالة البلوغ. أما السابق 1000 ريال يكون ماذا؟ ليس عليها خمس. لماذا؟ لأنها كانت ويش؟ كانت في فترة الصباه، في فترة قبل البلوغ، فبالتالي 1000 ريال لا. على الرأي الآخر مثل رأي سماحة السيد السيستاني الله يحفظه، يرى أنه شنو؟ يروح لأنه حكم الخمس حكم وضعي فيتعلق فيه الخمس. فهنا إذا مر عليه هذا المال سنة كاملة وهو عنده، نعم يتعلق، نعم كما قلنا في هذه المسألة. وهنا يعني لا يشترط في ثبوت الخمس كمال المالك بالبلوغ، يعني لا يشترط في ذلك. والعقل أيضا، يعني المجنون ما عنده عقل لكن إذا عنده مال، نعم على هذا المنحى، على هذا الرأي، يعني الخمس حكم وضعي. نعم يعني هذا المجنون عنده فلوس يطلعوا شنو؟ الولي عليه ماذا؟ أن يخرج الخمس من مال المجنون الولي، نعم، وعلى هذا المعدل. فإذا يثبت في أرباح الصبي والمجنون، وعلى الولي إخراجه منها، وإن لم يخرجه زين وجب عليهما، يعني وجب على الصبي المميز إذا بلغ، وعلى المجنون إذا أفاق، يعني المجنون أفاق بعد ذلك زين، يعني بعد البلوغ على الطفل الصغير أنه يخمس. والإفاقة المجنون إذا أفاق، يعني صار بعدين خلاص رجع عقله الآن بهذه الحالة، نعم. وهناك تفصيل، يعني كل يذهب إلى مرجعه، بس إنه توضيح هذه المسألة. إذن أغلب الفقهاء يتجهون إلى الحكم الوضعي، فلا خمس في مال ماذا؟ مال الصبي المميز. ورأي آخر يقول لا، رأي آخر يتجه إلى أن الخمس ماذا؟ لأن الخمس حكم وضعي، يعني الخمس حكم وضعي فيتعلق بالبالغ وغير البالغ. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد.